يا ويلي، شغله فرت راسي من البارحه، والله فر راسي واذاني، دحكوا اذاني مفتره، خشمي مفتر، كله فر راسي. يا ولو هاي جوجرينا، شو اسمها؟ العفو، اي جوجرينا، ما ادري شو اسمها هاي، صد ما يا ول هاي ويا رونالدو، ولكم يقولون هاي مو مرته، ولكم هاي صديقته. يا ول عاد ذولا ثلاث جهال ما ادري اربع جهال، ولك رونالدو منين جبتهم؟ من سوق بلاي؟ ولك يا معثور، ولك ذن ذولا الجهال منين نزلتهم يا مصقوع؟ ولك اربع جهال منين جبتهم؟ منين منزلهم؟ من السناب؟ انت ما تفهمنا. لعد ذولا خلفتهم؟ لعد زين، اذا هاي صديقته، لعد مرته وين؟ يعني زوجته شو ما مطلعينها الاعلام وهاي ولا شايفينها؟ ولك رونالدو، دول الجهال منين لك؟